إخواني المشاهدين، السلام عليكم. مرحبا بكم معنا مرة أخرى في درس جديد يتعلق بالثلاجات البخارية. هاد الثلاجة هذه جوردن فيزيون، ها هي جوردن فيزيون إيطومبان. ها هي البرودة الفوقي كاينة، لتحت والو. يعني هاد الثلاجة جوردن فيزيون ما كتبردش لتحت. ها هي إيطومبان مولاها جابة. نشوفو نعملو الدرس على هاد الثلاجة، حيت هما اللي كاينين دابا في هاد الوقت، وهما اللي صعابين شوية. صعيبة الخدمة ديالهم شوية. وديجا قرينا على البيس ديالها كاملين، دابا غادي نطبقوها على أرض الواقع. ها حنا فتحنا الباب، هادي هي الباب ديالها. فتحنا الباب، ها هي الثلاجة البخارية جوردن فيزيون. حنا غنفتحوها من الداخل وغادي نشوفو. لو فوالا، حنا حيدنا هاد الغطاء اللي كانت كتبان، ها هي حيدناها. هادشي اللي كاين في وسط منا هذا هو ليفابوغاتور. ها ليفابوغاتور هو هذا. فاش كنهضرو في الشيما على ليفابوغاتور راه هو هذا. ها لونطري ديال الكابيلير ديتوندور هو هذا. ها لونطري ديال ليفابوغاتور وكيدور. ها لا سورتي، لونطري الى سورتي. هذا هو ليفابوغاتور اللي كنا هضرنا عليه في الشيما. هادي الفونتيلاتور، هادي هي اللي كتاخد لينا البرودة من هاد لو شومبر وكتهبطها لو شومبر التحتاني، كتمشي هنايا هاكا الثلاجة لتحت. الفونتيلاتور هي اللي كتهود لينا البرودة منين كدوز من هاد لو تروب. فوالا، سمحوا لنا على التصوير ربما ماشي واضح مزيان. هاد لو تروب فونتيلاسيون ديستريبي لو فروا ابسورب وكتهبطو من هنايا باش كيهود لتحت، كتعطينا البرودة لتحت. اذا هاد الفونتيلاسيون ها هي لي كابل دو فونتيلاتور. ضروري خصك المشاهد الكريم اخي المبتدئ، ضروري خصك تقيس هاد الفونتيلاتور ورد بالك واش كتخدم ب 12 فولت ولا ب 220. الا كانت خدامه سي اول خطوه. الا كانت خدامه غادي تشوف لو ريزيستانس، المقاومه. هذه هي لو ريزيستانس، ها هي هذا الابيض. هادو هما الخيوط ديال الريزيستانس. الا تبعتيهم الريزيستانس مخبع لداخل ما كيبانش، راه هو كيبان غير شي حاجه. ها هنايا ها هنا، ها هو جا من هاد القنت هادي حتى لهاد القنت. يعني هو عامل بحال الجاجه، الريزيستانس في وسط الجاج. اون فوا يوقع فيه المشكل كتهرس ديك الجاجه وكيتقطع الريزيستانس. كنعبرو هادو ديال الريزيستانس. الا كان عندنا الريزيستانس مزيان غادي نمشيو للفونتيلاتور. الا كانت عندنا الفونتيلاتور مزيان غادي يمشيو ليكسون فيزيبل دو بروتيكسيون اللي قرينا عليه في ديك الايامات. ها هو، راه باقي عاقلين وقيلا. هذا هو كليكسون فيزيبل دو بروتيكسيون اخي المبتدئ، هو هذا. الا كانت شي حراره مرتفعه اكثر من القياس كيتدخل، حتى هو كيتقيس لونطري لا سورتي. ها برونشمون ديالو، ميتريكس، واحد هنا واحد هنا
غادي تشوف واش كيعطيك كيتكلم ميتريكس ولا لا. اذا هذا غادي تعبر، هذا هو الاولاني، وغادي تعبر الفونتيلاتور ديالك واش خدامه ديريكت. رد بالك 12 فولت و220 وحتى 24 فولت، وكيبقى لك كليكسون فان دو ديجيفراج. هذا هو كليكسون فان دو ديجيفراج. باقي عاقلين عملنا الدرس على هاد كليكسون فان دو ديجيفراج. هو هذا هو اللي كيدوز الضوء للريزيستونس باش يدوب لينا التلج. الا مشى لك هذا غادي يخلق لك هذا المشكل اللي جات هاد النبيره هنايا للكراج، جات على المشكل ديال التلج. ليفابواتور كيعمر بالثلج، فاش كيعمر بالثلج الفونتيلاتور كتضرب في الثلج، كتوقف، كيشد الثلج كومسا، ما كتقدرش تدور. اذا كتنقص لينا البروده هنايا في لو شومبر ديال الفريغو، ولتحت داكشي اللي عندنا لتحت كيخسر. اذا هنا سالينا ها لي زورغان اللي خصك تقيسو. غتقيس كليكسون فان دو ديجيفراج، ها هو. غادي تقيس فيزيبل دو بروتيكسيون، ها هو. غادي تقيس الفونتيلاتور ديالك، ها هي. وغادي تقيس لو ريزيستونس، مقاومه، ها هي. اذا جبرتي هادشي كلشي مزيان بالميتريكس. غنمشيو لجهه اخرى. جبرتي شي حاجه عيانه بدلها. لو فوالا لا بارتي ديال لو موتور، ها هي. هذا هو لو موتور. الرادياتور، هذا هو الرادياتور، ها هو. الرادياتور كيدير فونتيلاسيون، عنده هنايا الفونتيلاتور، ها هي هنا كتبرد على الموتور وعلى الرادياتور. هذا لي كولمون ديال الماء. الماء فاش كيدوب الثلج الفوق وكيهود كيجي في هاد التيو هذا، ها هو كيهود هنايا اوتوماتيكمون. وعندنا واحد بيسه هنايا تري امبورطون قرينا عليها، هذا هو لو مينوتري دو ديجيفراج. لو مينوتري ديال، هذا هو لو مينوتري، هو هذا. قرينا عليه داك النهار، عملنا عليه الدرس، قلنا لكم راه كيدور، كيخدم 220، فيه لابوبين كيدور لينا هاد الجعبه هادي، هاد ان بتي سيركل كيدورها حتى كتوصل لواحد المرحله كيوقف الموتور وكيدخل الريزيستونس اللي عندنا في الفريغو باش يذوب الثلج. هذا هو اللي كيخدم الموتور واحد المقدار ديال الوقت، وكيعطيه الراحه، وكيعطي للريزيستونس باش يذوب الثلج، ولي سيركل غوكومونس، يعني العمليه كتعاود باش ديما النبيره ديالك كتكون بارده. ولكن الا كان الموتور خدام الليل ونهار وما كاينش الريزيستونس، ما كيدخلش يخدم، راه غادي تخلق لك مشكل. اذا هذه فيها مشكل ديال الثلج ما كيدوبش. وفين الراي ديالكم؟ فين كاين دابا؟ واش في هادي ولا في داك كليكسون فان دو ديجيفراج ولا في الفونتيلاتور ولا في الريزيستونس؟ فين كاين المشكل؟ وما نساوش الموتور. الموتور نشوفوا الموتور ديالنا واش خدام، البروتيكسيون ديالو الكتريك، ها هي نقيسوها حتى هي. المهم تابعوا معنا. نوري لكم هادشي هذا واش غادي نقد كلشي بواحد اليد. غادي نقيسو هاد القطبين، ها هما. هذا كتعملو على 4، ماشي. هيدا سي بيان، هيدا مزيان. دابا هيا عندنا 3 مشترك، 3 و2. ها كيفاش غادي تقيس اخي الكريم؟ الميتريكس ما هضرش، ها ما تكلمش، ها هادي هو 3 و4. شوفوا في الميتريكس بلاتي، شوفوا في الميتريكس، شوف الميتريكس 3 4. الميتريكس تكلم. اذا لو كونتاكت ديال لا مارش نورمال في الساعه فاش كيكون الموتور خدام، ها الكونتاكت ديالو هي هادي. اذا مزيان.
3 و4 مزيانه. اذا الكونتاكت ديال هذا راه مزيان. راه دابا غادي نقيسو 3 و 2، نديو الديجيفراج. هو دابا في الديجيفراج عمل داك الطاق. اذا دابا 3 و4 ما تعطيك شي. انا غنرجع ل 3 4 3 4 ريان ميتريكس والو. غادي نمشيو ل 3 2 خصو يعطينا. هو كيعطي، شتي؟ اذا المينوتري مزيان كيعطي بين 3 و 2 وكيعطي بين 3 و4. اذا هنايا هاد الاقطاب هادو راه مزيانين. شنو كيبقى لينا؟ كيبقى لينا نقيسو الموتور ديالو لداخل. الموتور واش خدام ولا لا؟ بين 3 و1. تابعوا معنا. اذا ها حنا قد عدنا، عملنا له الضوء. ها هو شوف لابوبين ديال المينوتري هي 3 اي 1. هي فوقانيه هادي لو 1 لو 3 هي تحت في الوسط. هادي هي لابوبين، هادي لا كونتاكت ديال الموتور، هادي ديال المقاومه. اذا دابا غادي نخدمو نشوفوه واش لابوبين ديالو خدامه ولا لا. راه لابوبين الا ما كانتش خدامه واخا لي كونتاكت خدامين راه غيخلق لك مشكل. غنعطيو الضوء. ها هي كدور الا كتبان لكم. ها هي كدور. ها كدور في داك هاد التقابي هادو. كتبان لك شي حاجه كدور تمايا. انا غنطفي. شوف داك التقابي مزيان. ها هما داك لي بال واقفين. دابا انا غنخدمو. كتشوف اخي المشاهد. اذا المينوتري ما عندناش شي فيه المشكل، مينوتري مزيان. غادي نمشيو للكليكسون فيزيبل دو بروتيكسيون. بسرعه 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 بسرعه. ها واحد القطب. ها هو غنشوفو ليه في الميتريكس. خصو يعطينا لا كونتينيتي. شوف الميتريكس هاتي اطو. شوف الميتريكس. ها الميتريكس كيتكلم. هاتي ها الميتريكس. اذا هذا مزيان. انا غنعاود. ها هو كيعطي. اذا هذا مزيان. انظر اخي المبتدئ. انا قيست لك فيزيبل دو بروتيكسيون مزيان. انا قيست لك المينوتري خرج مزيان. انا غادي نقيس لك الريزيستونس. شوف الريزيستونس. راه شحال من واحد كيشوف هاد الثلاجه وكيهرب، كيمشي للدار وكيهرب، ما كيخدمش هاد الثلاجه هادو، ما كيفهم والو، كيشوف الخيوط بزاف وكيهرب. انا غنوريك اخي المبتدئ كيفاش غادي تخدم النبيره ديالك ايطاب باغ ايطاب، سهله. هذا هو المقاومه، الريزيستونس. هذا هو الريزيستونس. شوف الميتريكس. ها الميتريكس. ها الميتريكس كيعطي. شتي؟ اذا الريزيستونس ما مقطعش. الميتريكس سي بون. انا غادي نزول. انا غنرد. الريزيستونس ديالك مزيان. اذا شنو عملنا؟ انا تيستيت لك هاد فيزيبل دو بروتيكسيون. هذا خرج مزيان. اذا سي بون. قيست لك المينوتري كيفاش تعبر المينوتري خرج مزيان. قيست لك الريزيستونس هنايا خرج مزيان. الفونتيلاسيون غتقيسها غادي تخدم لك سهله. كيبقى لك كليكسون فان دو ديجيفراج. كليكسون فان دو ديجيفراج. دابا في هاد لوسونس هذا هو اللي عندي فيه الديفو. انا هو هذا اللي جبرت فيه الديفو. هو هذا خصو يتبدل. هذا ما كيقراش ونورمالمون ما خصوش يقرا. دابا في هاد الحاله هادي نشوفو في الميتريكس. هاي انا برونشيتو. ها هو ما خصوش يقرا في الميتريكس. اذا خصك تبردو. هذا خصك تبردو، تعملو في البرد. فاش غيبرد مزيان غيتكلاصا عاد عبار. الا عطاك راه مزيان، الا ما عطاكشي راه ديفيكتوي. هذا ما كيعطيش. انا عملته في فريغو وضربته بالغاز ما كيعطيش. هذا هو المشكل ديال البروده لتحت ما كايناش. هو هاد كليكسون فان دو ديجيفراج. الى هنا اخواني المشاهدين نكتفي بهذا القدر. شاركوا معنا والى اللقاء.